السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكل متتبعي قناة TS أو FPPT على اليوتيوب. تحية خاصة لكل متدربي التقني المتخصص في التجارة. في هذا الفيديو إن شاء الله سأشرح لكم درس لا سيغمونطاسيون، لو سيبلاج، لو بوزيسيونمون. هاد الثلاثة هادو كيكونوا في لا ديمارش ماركتينغ. إن شاء الله غنشوفو كل واحد شنو كيعني. نبداو بلا segmentation. C'est l'art et la science de diviser les populations ou les objets aux groupes distincts, chaque groupe se différencier des autres. Pour segmenter un marché, il faut au préalable identifier des caractères liés aux caractéristiques des individus et pouvant expliquer leur comportement. On distingue 4 types de critères. شنو كنعنيو بهذا الشيء؟ La segmentation هي divise les populations au groupe distinct، يعني نقسموا السكان ديال واحد لو مارشي الى مجموعات مختلفة على حساب الخصوصيات ديال كل جروب. غادي نقسموهم على حساب الخصوصيات ديالهم. يعني هنا pour segmenter un marché il faut au préalable identifier des caractères liés aux caractéristiques des individus، يعني الخصوصيات ديال les individus و leur comportement. هنا غادي نشوفوا هاد لي كريتير هادو. عندنا البروميير كريتير هو سوسيو ديموغرافيك. هاد سوسيو ديموغرافيك كنشوف فيه l'exemple sexe, âge, niveau d'instruction, revenu. يعني sexe homme ou bien femme, l'âge de 16 ans à 20 ans، يعني عامل السن. niveau d'instruction يعني مستوى الدراسي primaire, secondaire, supérieur. نشوفوا الرevenu واش supérieur, moyen, inférieur. Le deuxième critère géographique، عندنا lieu d'habitation يعني المكان ديال السكان فين كيسكنوا. type d'habitation واش لا فيل واش ريجيون. واش نشوفوا الكليما. نشوفوا troisième critère اللي هو psychographique، يعني كل ما يخص personnalité، يعني personnalité les attitudes voilà، يعني كل ما يخص psychographique يعني personnalité attitude. هذا exemple. نشوفوا quatrième critère اللي هو comportemental، وهذا مهم بزاف. هذا الكريتير هذا كنشوفوا فيه la quantité consommée par هاد لي جروب هادو، واش une quantité petite ou la moyenne. Les habitudes de consommation et d'utilisation، واش consommation quotidienne ou la régulière ou la irrégulière. نشوفوا les avantages recherchés، يعني facilité d'utilisation, service complémentaire, situation d'achat personnel ou professionnel, degré de fidélité, consommateur, utilisateur, régulier, occasionnel. يعني هنا كنشوفوا كل ما يخص لي كومبورطمون داشا. كذلك كنشوفوا سيركوي دو ديستريبيسيون بريفيري، واش ديستريبيسيون تراديسيونيل ولا غراند ولا موين ديستريبيسيون. هذه هي لا سيغمونطاسيون. دابا غندوزو لو سيبلاج اللي تا هو مهم جدا في لا ديمارش ماركتينغ. Ciblage, c'est comme tirer à l'arc sur un tableau. Il existe 3 grandes catégories de stratégies de ciblage. هنا شنو كنقصدو بالسيبلاج؟ يعني هما نسيبليو لي كليون ديالنا، يعني نختاروا لي كليون المناسبين لي برودوي ديال لونتربريز. هنا كيف ما كتشوفوا هنايا كوم تيري على l'arc، يعني هنا كنسيبليو كنختاروا لي كليون المناسبين لونتربريز تاعنا. غادي نشوفوا لي استراتيجي دو سيبلاج ونشرحوا كل وحده فيهم.
عندنا la première stratégie اللي هي la stratégie concentrée. هنا l'entreprise s'adresse qu'un segment du marché. يعني هنا l'entreprise كتكونسونطري على واحد سيجمون واحد. هنا باغ اكزومبل هنايا fournisseur عندنا بزاف ديال لي سيجمون، عندنا 6 سيجمون 1 سيجمون 2 4 5 6. هنا الفورنيسور غادي تكونسونطرا غير على لو سيجمون 3. هذه هي لا استراتيجي كونسونطري. شوفوا لا دوزيام استراتيجي اللي هي لا استراتيجي انديفيرونسي، يعني اختلاف مختلفه. L'entreprise décide de s'attaquer au marché dans sa totalité, sans tenir compte des différents segments qui le composent. Elle propose un produit qui attire le plus grand nombre d'acheteurs. هنا العكس ديال الاولى، يعني هنا لونتربريز كتقرر باش دير واحد لوفر للمارشي كامل باش تريبوندي لي بوزوان ديال لي سيغمون اللي عندها كاملين. هنا عندنا سيغمون 1 سيغمون 2، يعني غدير لهم واحد برودوي ليهم كاملين، برودوي ليهم كاملين. هنا sans tenir compte des différents segments, il propose un produit qui attire le plus grand nombre d'acheteurs. يعني هنايا كتبروبوز عليهم واحد لو برودوي ليهم كاملين، سيغمون 1 2 3 jusqu'à 6. نشوفوا لا troisième stratégie اللي هي الاخرى. هنا la stratégie différenciée. هنا l'entreprise décide de s'attaquer à plusieurs segments de marché en développant un produit et un marketing mix spécifique pour chacun d'eux. هنايا العكس ديال انديفيرونسي، هنا l'entreprise كتبروبوزي واحد لو برودوي، كل سيغمون كتخرج ليه برودوي ديالو. هنا كيف كتشوفوا هنايا عندنا فورنيسور مارك 1 سيغمون 1، عندنا لا مارك 2 pour le segment 2، يعني وهكذا. يعني كل سيغمون عنده ان برودوي سبيسيفيك. هنا ان برودوي اي ان ماركتينغ ميكس سبيسيفيك. ملي كنقولوا ان ماركتينغ ميكس اللي هو لي 4 بي: la politique de produit, la politique de prix, politique de communication et la politique de distribution. ان شاء الله راه غادي نشرحهم فيديوهات كل بوليتيك غادي نشرحوها ان شاء الله. هذا هو لو سيبلاج اي لي 3 استراتيجي. دابا ندوزو لاخر حاجه في الديمارش ماركتينغ اللي هي لو بوزيسيونمون. La position est l'ensemble des caractéristiques mesurables d'un produit évalué par rapport à celles des concurrents présents sur le marché ou sur le segment. شنو كنقصدو بلا بوزيسيون؟ لو بوزيسيونمون هي ملي كنهضروا على بوزيسيونمون هي لا بوزيسيون ديال لي برودوي ديال واحد لونتربريز بارابور لي زوطر برودوي ديال لي زوطر انتربريز. يعني المكانه ديال واحد لو برودوي ديال واحد الشركه بارابور لي زوطر برودوي ديال الشركات الاخرين عند الكونسوماتور ولا عند لو كليون. هذا هو البوزيسيونمون. هكا كنكون ساليت هاد لابارتي هادي في الماركتين اللي حضرت فيها ديمارش ماركتين، لا سيغمونطاسيون، لو سيبلاج اي لو بوزيسيونمون. كنتمنى انكم تكونوا استفدتوا معايا في هذا الفيديو هذا. وما تنساوش ديروا ابوني لاشين يوتيوب باش دائما توصلوا بالجديد. كذلك تابعونا على الفيسبوك لاباج تي اس او اف بي بي تي باش دائما توصلوا بالجديد. كنشكركم على المتابعه ديالكم وكنتمنى لكم التوفيق في المسيره الدراسيه ديالكم. الى فيديو مقبل ان شاء الله. تهلاو في راسكم.